في هذا المقطع قررت اني اسوي جزيرة المتابعين، ف yep يا شباب، let's go. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ طبعا في هذا المقطع راح نسوي جزيرة المتابعين. يعني فكرة المقطع ندور لنا على جزيرة ونرتبها ونسويها أسطورية ونحط بيها أسماءكم. ف yep يا شباب، حاليا let's go، خلينا نبدأ بالمقطع. okay يا شباب، اول شي بال chapter الاول لازم نلقى منطقة حلوة نرتبها. ف yep، let's go، خلينا نبدأ وندور منطقة. okay، طبعا لقينا منطقة نسوي بها ونرتبها. ف yep، هاي هي المنطقة. ف yep يا شباب، هاي هي المنطقة، لازم حاليا نرتب المنطقة. ف yep يا شباب، خلينا نبدأ بترتيب المنطقة. okay يا شباب، طبعا كملت من ترتيب المنطقة. ف yep، حاليا راح اشوفكم المنطقة. ف yep يا شباب، let's go. okay يا شباب، طبعا حاليا خلصنا المنطقة، لكن راح تقولوا لي انت حاليا خلصت المنطقة، لكن وين اسماء المتابعين؟ ف yep يا شباب، هنا أنا راح اسوي لي يعني شلون منارة او برج فشي هنا واحط عليه اسماء المتابعين. ف yep، خل ادور لي على فكرة وارجع لكم. okay يا شباب، طبعا اجتني فكرة انه اسوي هذني العواميد. ف yep، ما ادري ايش طخت فكرة براسي. سويت حاليا اثنين، وراح اسوي بعد هنا واحد وهنا هم واحد. ف yep، حاليا راح ابنيهن وارجع لكم. okay يا شباب، طبعا كملنا البناية. ف yep، حاليا راح اشوفكم 1 2 3. ف yep، هاي هي البناية، بناية بسيطة كلش. ف yep، هنا أنا شوي حطيت لي يعني كثرتها بال bone meal، وهنا حطيت هذا شو اسمه ما ادري والله، بس نسيت اسمه، هايبل اي. وهنا أنا راح يكون يعني اللي يعلقون والمتفاعلين بالقناة والداعمين الأسطوريين. ف yep، اشترك بالقناة وحط like على مود تصير من الداعمين الأسطوريين. ف yep يا شباب، قيموا لي اياها من 10. ف yep، مع السلامة.